بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. معكم قناة وديع نيوز للأخبار. هذا الموضوع يثير الاستغراب. شوف، المسؤول عن العدل في المملكة المغربية السيد عزيز وهبي كيتخوف من القوة ديال المثليين، واعتبرهم قوة اقتصادية وسياسية. كما قال على لسانه هو صعيب باش نزحزحوهم، ولهذا واش حنا مسلمين ولا غادي نبقاو نتسناو حتى نزحزحوهم؟ اللي بان خص اللي بان يتعتقل ولا دار ليه شي حاجة، غادي ولا ما بقينا بحال هكا غتمشي للدولة في شي طرح ولا في شي منزلق ما عندوش القاع كاع ديالو. ولا عجبكم هاد الآراء تقاسموا معنا وتشاركوا معنا، وكل واحد راه عنده الرأي ديالو في هذا الموضوع، عنده إخوان ديالو وعنده وليداتو، حتى واحد ما يبغي يكون بهاد الطريقة مثلي ولا كذا، وهذا الشيء ما يقبلوا لا الله لا الدين لا حتى واحد. وشكرا للجميع.